الحاج حل فمو. لا الحاج، لا الحاج، نعل الشيطان الحاج، رجع الكاسكيطه. الكروسه، الكروسه الحاج، مشات ليه الكروسه، مشات الكروسه الحاج، مشات الكروسه الحاج. الخوت مرحبا بكم في فيديو جديد. كنشوف التعاليق ديالكم، اي واحد كتب لي تعليق كنتواصل معاه sur place. وكيف العادة 5 ديال الدقائق الا كنتي طالع لك الدم اجي نضحكوا نفوجوا. نبداو الفيديو ديالنا. مالكي خفتي تبردي؟ غادي نشوف الفيلم سكس 100%. ومباشرة من الملعب. تفرج واسكت، خليني نعيش القصة. هاد الفيلم الخوت راه مغربي. انت شنو القصة اللي عافاك اسكت. هادو لاباس عليهم ودايرين كاميرا للخدامه وراجلها باش كيتفرجوا فيهم بالليل شنو كيديروا. جيت ما بنت لك في هذاك البرغوث، هيك ما خدمك. انت اللي عندك تعجبك فاطمة. عرفتي شنو نديرو؟ حسن نتفرجوا ساكتين الله يرضي عليك باش ما نبقاوش نخسروا الهضرة. الماتش سخن. ودغيا تيزربوا دغيا. بحالك انت لاباس عليك وكديماري بزاف. باين هاد محمود مسخوط. مسخوط نيت. فين مشاو؟ غبروا. ياك حط الكاميرات في كل بلاصة. هق مشى المشروع. لا الا غيروا المواقع على داك ال télécommande نقلب عليهم. سربي سربي قبل ما يبرد. واصبري مالكي خفتي تبردي؟ ها البيت ما كاينش. شوف الحمام. ها الحمام. ولا الحرام، كاميرا في اي بلاصة دايرينها. وبقى لي غير الطواليت. يعني باينة غتوقع شي حاجة هنايا، ما كاين لا رومانسية لا والو. هاد الهندية ديما كتصدمني بشي حاجة، داكشي اللي فنيف. خطيرة والله الا فكرة واعرة. خويا بخير. استاذي بخير. الله يحفظك. قول مع هاد الهاشتاغ اللي في مواقع التواصل الاجتماعي دايرين ضد عيد الاضحى ما يكونش على هاد الشيء ديال الشيء هذا، باين غيجاوب شي جواب خطير. غلاء الاسعار، انت واش مع او ضد؟ عرفتي الخوت هذا ولو كنت تشوفوا التعاليق شنو كاتبين عليها، واحد كاتب عليها كتشطح في جوج عراسات يلاه كتاخذ سيئه وحده. Maman dit travailler c'est bien. المقراص زعما المزيان كيفاش كيغني والمضغط كيفاش كيغني. يا ربي السلامة. لا ما تقولهاش. واه يري كاع داكشي طلع معاه. الله اكبر. دبدوب. اهلا. هادو ال caractère. واعر الدري تبارك الله عليه، تحية ليه من هنا. الكماره كيكون نسابو لاباس عليهم وكيزعموا يشريو هو الاول. لا الحمد لله، والمراة الله يهديها قالت لك لا شرا بابا شريتها نتايا. ايوا الحمد لله شريت. والله هكا كيكون بالله. احنا الاولين والله العظيم. مليون ونص، 2 المليون قول بالتقضيه ديالو. الحمد لله فرحنا الوليدات، عنده الكرون وكيبعبع. ايوا شنو عنده النياب راه حنا عنده الكرون. تقولت يا شريف معاك نشري الحولي من السوق كيخرج لك هذا ندير الطوموبيل، هذاك الطوموبيل ندير غاي. تتكون عنده كروسه. شي القنب، شي القنب نجرب شدوا ها عاد على الدراري نذبحوا دابا ندير لك نشفروا لك. باغي 400 ريال تعطيه. راه درهم. تلقى هاد المراة هادي مجمعة مع صاحبتها. فينا هما اختي الاجواء، فينا هما الاجواء ديال العيد والله العظيم ما بقات البركة. كنتي كتخرجي لاله تبغي تقطي كتلقاي الشويات على الاشكال، المجامر، المقهاد، كتشوفي الدراري كيلعبوا ناشطين وريحه كتشمي ريحه الحولي في راجلك والله العظيم اختي قبل ما يجيب الحولي. راه ما مدوش راجلك، داكشي علاش كتشمي فيه الريحة. كتشميه في راجلك والله العظيم. ويا اختي نخليك اختي نمشي نشوف الحولي، نمشي نشوف راجلي. ضروري تلقى هاد الكماره شاد حولي في السوق والله العظيم. لا عطاوني فيه 8000 لا اسمح لي والله العظيم غادي غير تضرني وحق الله فيه 100 درهم ديال الرباح. وشنو بغيتي دير لك؟ هذا راه معلف معالف انا وياه. وشنو نقول لك؟ انا حيد عليا، عليك ياكل بالفرشيطه. اسمح لي ما بغيت. شوف دي هذا، دي هذا، ها هو دي هذا، دي هذا. دي هذا ها هو، شوف. ودنين الحليب، اما السنان راه ديال القهوة ماشي. الخوت كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا 5 دقائق ديال الضحك وفوجتوا فيها. نتسنى التعاليق ديالكم، اش من لقطة عجبتكم في الفيديو. تحياتي، وفي فيديو جديد ان شاء الله. Peace.